के आलिमों का मर्तबा बहुत बुलंद है, ये वारिसे रसूल है, वफा बहुत बुलंद है। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवा अर्रहमानु अर्रहीम वल मालिकु वल कुद्दूस अस्सलामु वल मुअमिनु वल मुहैमिनु अल अज़ीज़ु वल जब्बारु वल मुतकब्बिरु वल खालिकु अल बारिउ वल मुसव्विरु वल गफ्फारु वल कहारु अल वहाबु वल रज़्ज़ाक़ु वल फ़त्ताहु अल अलीमु वल काबिज़ु वल बासितु वल खाफ़िज़ु الرؤوف والمعز والمذل والسميع البصير والحكيم والعدل واللطيف الخبير والعليم واللزيم الغفور والشكور والغني والكبير الغفور والغني والكبير الحفيظ والمقيت والحسيب والجليل الكريم والراكب والمجيب والواعث الحكيم والودود والمجيد والباعث الشهيد والحق والوكيل والقوي المتين والولي المحصي والمعيد والمحصي والمميت الحي والقيوم والواجد والماجد الواحد والأحد والصمد والقادر المقتدر والمقدم والمؤخر والأول الآخر والظاهر والباطن والولي المنتهى البر والتواب والمنتقم العفو والرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط والجامع والغني والمغني المعطي والمانع الأجزار والنافع النور والهادي والبادي والباقي الرشيد والشكور والصبور